السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم عندي في كوزينتي في اليوم الثاني. اليوم ان شاء الله هاني موجده لضيافي comme entrée soupe de poulet. L'entrée مع شهرزاد راح تكون حريره، والجيل تاع دوك soupe de poulet ياك على بالك. Les légumes درت بطاطا، طوماطيس، زروديه، بصل، شوية عقاقير وكرافس، قليتهم مع الدجاج وطيبتهم normal ومن بعد ميكسيتهم. دروك غادي نحطهم في la soupière. العقاقير درت شوية ملح، فلفل كحل، سكنجبير وكركم وشوية قرفه. با ريحه الحريره دايرة حاله. هي راها تبان شابه، انا ذقتها وذاقوا منها تاني la famille، قالوا لي بلي شابه، normalement غادي تعجبهم ان شاء الله. وغادي نحط مع هاد la soupe les salés. غادي ندير هنايا عندي biscuit roulé salé خدمته، درت كيما biscuit sucré، درت له شوية زروديه وداخل درت له la crème de fromage بال thon وشوية معدنوس. غادي نقطعه هكا كيما biscuit roulé. اي اسمح لي roulé poulet جاي شغل roulé pâtisserie والداخل فيه ال thon. هادي والله ما كيما هكا. وهنا نكمل deuxième. باش نختموا هاد l'entrée les quiches. Les quiches طيبت la pâte normale تاع les quiches بالزبده، وهنايا عندي viande hachée قليتها مع شوية بصل وملح وفلفل كحل، ومن بعد كي بدلت درت لها la crème liquide وحبه بيض، هذه هي. وغادي نعمرها في les quiches وندير لها شوية فروماج. هنا استعملت fromage rouge. كيما هكا درت لها شوية بزيادة la crème باش ما تنشفش. ندير لها هكا des morceaux تاع وهادو ندخلهم في ال four غير من الفوقه قد ما يذوب ال fromage و c'est bon. كيما هكا غادي نقدم ان شاء الله l'assiette تاع les salés. نروح نكمل لي بقالي ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. L'entrée كلش واجد، ما بقى غير le plat principal.